Hello، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. بعرف شو هاد فيديو اليوم، راح يكون عبارة عن make up كوري، بما انه بنت طلبت مني، بما انه كمان اني طالعة بدي اروح احط النظارات عند اللي بيسوي النظارات، فرح نسويه ونطلع فيه. شو اعملوا like، الاشتراك، ويلا خلينا نبدأ. اوضح سشوارت غيرتي، بس بعرف ليش هاي طلعت هيك، بس مش مشكلة، رح نظبطها لما رح اجي البس. الحلو بال make up الكوري انه كثير خفيف. Sometimes as if they'll never end. بنحط Takes its heels اماكن الاضاءة هون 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 out of the sunlit days. وشوية هون. Nothing stays the same. Rises the moon. مبدئيا انا كثير متأخرة عن الموعد، الموعد 4:30، اما المفروض. رح نحط loose powder هون. A watercolor blur. Memories swim اول شي بتحطوا شي nude هيك، هاد بتحطوا هاد يا اما هاد the lake هاد، okay، بس انا like smoke. كمان بيعطي لون وردي نفس عشان ما عندنا هذا. ذكروني يجيب لنا اليوم، اليوم بيجي منه. حط شوية شفايف. هلا هون هيك Close في trick بيعملوها الكوريين، هايكم شوية. انا ما بحب اكتر ماسكارا، ما بحب انام بعدين.